اللي جاي المنتخب المغربي هو ده بقى. المنتخب المغربي. انا قاعد مستني يعني من بدري وعمال طبعا اقول يا رب. قلوبنا دايما مع المنتخبات العربيه ومع المنتخب المغربي تحديدا. ومنتخب مليء بالنجوم ومليء بالمواهب، وانا واحد من الناس يعني اكيد هشجع المنتخب المغربي في المجموعه السادسه. واتمنى رغم صعوبه المجموعه، وقلت لك يا كريم هم اللي في مجموعه ثانيه انا كنت شايف ان فرصهم هتبقى اكبر بكتير. عندهم جيل واعد جدا جدا، عندهم اسماء كبيره وعندهم نجوم في كل الخطوط وعندهم اكتر من قائد في كل خط. طيب. هذا ما يميز المنتخب المغربي. هاتوا لنا قائمه واحد واحد بقى يا جماعه، عشان ده قائمه المنتخب المغربي فناخدها على المهل. اسماء كبيره قوي واحده من حراسه المرمى. اتفضل بقى يا استاذ جمال. عرفنا. ياسين بونو واحد من افضل الحراس في اوروبا وفي الليجا، مش محتاج تعريف يعني. بحارس مرمى نادي اشبيليه، مدير المحمدي بيلعب مع نادي الوحده السعودي. ورضا التكناوتي طبعا جماهير الكره المصريه عارفاه لانه الحارس الاساسي لفريق الوداد، بطل تشامبيونز ليج افريقيا الموسم الماضي. نخش بعد كده على الدفاع. اشرف حكيمي ونصير مزراوي. احكي لك حكايه ونقف هنا على قصه اشرف حكيمي ونصير مزراوي. أيوة. اشرف حكيمي ونصير مزراوي والمعضله الازليه لوليد الرجراجي بعد ما حل الازمه. وخليني هنا اثني على وليد الرجراجي واثني على الدور اللي عمله ولم الشمل داخل المنتخب المغربي اللي كان بيدربهم مدرب انا معجب بيه جدا، لكن كان عنده مشاكل كتير في اطار التعامل مع النجوم فيما يخص المنتخب المغربي. وحيد خليلوزيتش واحد من المدربين الكبار في الكره الافريقيه، لكنه كان عنده مشاكل مع 3 نجوم تحديدا، نصير مزراوي واشرف حارث، امين حارث، والنجم الابرز حكيم زياش. والراجل عمل ازمات كتير، تدخل الاتحاد المغربي، وكان ده من ضمن اهم الاسباب للغضب الجماهيري عليه، ومن ضمن اهم الاسباب لرحيل وحيد خليلوزيتش عن قياده المنتخب المغربي، وحل بدلا منه وليد الرجراجي. وليد الرجراجي مدرب قدم عطاءات كبيره جدا مع نادي الوداد، فاز معاهم بدوري ابطال افريقيا، قدم مستويات جيده جدا وهو بيدرب في الدوري القطري. وليد الرجراجي هم شافوا فيه المشروع المحلي اللي يقدر يقود المنتخب المغربي في ظل الوقت الحرج اللي بتمر بيه الكره المغربيه قبل كاس العالم وبعد خروجهم امام المنتخب المصري في بطوله افريقيا مستهل العام الحالي. فقدر يلم الشمل تاني، رجع اشرف امين حارث، رجع نصير مزراوي، رجع حكيم زياش، وقدر تاني يرجع وحل مشكله عبد الرزاق حمد الله بالمناسبه موجود في القائمه لما هنروح له. فايه بقى الازمه اللي موجوده؟ اشرف حكيمي، انا عارف الوقت أشرف طبعا حكيمي ونصير مزراوي. في ازمه كبيره عند وليد الرجراجي، 2 لعيبه كبار جدا، واحد بيلعب في بايرن ميونخ وواحد بيلعب في البي اس جي، 2 لعيبه مؤثرين جدا. الراجل عايز يستعين بالاثنين وفي نفس الوقت عنده مشكله في الظهير الايسر، يستعين بمين في الاثنين؟ ولازم العب بالاثنين يلعب بالاثنين. فجيت مباراه تشيلي، مباراه وديه، وراح ملاعب اشرف حكيمي في الباك ليفت ولاعب نصير مزراوي في الباك رايت. الاثنين بالمناسبه بيلعبوا في المركز الظهير الايمن. جه في مباراه الباراجواي راح مغير، راح مودي اشرف حكيمي على عزلته في الباك رايت وودى نصير مزراوي. واظن هتبقى دي المعضله فيما يخص تشكيل المنتخب المغربي حتى اللحظات الاخيره. وان كنت افضل واراها من الناحيه الفنيه ان اشرف حكيمي افضل انه يروح، رغم انه قوه كبيره لا يستهان بها في مركز الظهير الايمن، لكن اشرف حكيمي لعب قبل كده في مركز الظهير الايسر في اكتر من مناسبه، سواء مع انتر ميلان او مع البي اس جي او مع المغرب حتى او مع منتخب المغرب حتى في بطوله افريقيا الماضيه. فاعتقد انه اشرف حكيمي اقرب، خبراته اكتر انه يغير مركزه، لكن نصير مزراوي هو اللي هيبقى موجود في الظهير الايمن. معاهم كمان نايف اجرد اللي عمل ابجريد كبير جدا في مسيرته بالذهاب من الدوري الفرنسي لويست هام، رومان سايس وخبرات كبيره جدا مع ولفرهامبتون بعدين بشكتاش، اشرف داري اللي راح من الوداد وبالمناسبه واحد من افضل المدافعين اللي ظهروا داخليا في افريقيا وانتقل من نادي الوداد لنادي بريست في الدوري الفرنسي، يحيى عطيه الله برده من نادي الوداد ولاعيب مميز جدا، بدر بنون لاعب النادي الاهلي السابق واخيرا ضحك ليه الانضمام الدولي وعاد لمنتخب المغرب بعد طول غياب مع وحيد خليلوزيتش في كاس العالم ويلعب كاس العالم طبعا. وجواد يميخ بالمناسبه مدافع، واحد من ابرز المدافعين اللي ظهروا في المغرب في ال10 سنوات الاخيره، ابتعد فترات طويله للاصابه لكنه لعيب قوي جدا جدا ولعيب مؤثر. وبالمناسبه هو برده كان من خريجي نادي الرجاء. وجواد يميخ اسم من الاسامي الجيده جدا، واعتقد انه خط الدفاع تحديدا في فرقه المغرب مميز جدا. جواد يميخ مدافع مميز، بدر بنون مدافع مميز، اشرف داري ولا افضل، رومان سايس ونايف اجرد، 5 مدافعين هيلعب منهم 2 اعتقد ما عندهمش اي مشاكل في السنتر باك فيما يخص قائمه المنتخب المغربي. نكمل بعد كده بخط الوسط. سفيان مرابط ده القطعه الاساسيه، صح، لعيب مؤثر جدا، لعيب مميز جدا في مركز 8 وبيلعب احيانا مركز 6 في فيورنتينا. سفيان مرابط يا كريم ده ما بيتغيرش. بص على قائمه المنتخب المغربي واللاين اب بتاع وليد الرجراجي او من قبله حتى وحيد خليلوزيتش، ده القطعه الاساسيه. شايف كل اللاعبين بقى اللي موجودين دول اللي احنا لسه هنقول اساميهم فيما يخص، بركز وسط الملعب، ما بتكلمش هنا لسه على الاجنحه لان بيلعبوا 4 2 3 1. المركزين بتوع وسط الملعب سفيان مرابط وحط جنبه اي حد، وهم
التشكيل الاساسي على الترتيب كده، سفيان مرابط وعز الدين أناحي، دول ابرز 2 لعيبه موجودين بيلعبوا في قلب وسط الملعب في المنتخب المغربي. تروح بعد كده للثلاثي الامامي الناري اللي اتمنى انه بعد اصابته للاسف اصيب قبل ما ندخل على هوا بلحظات امين حارس في مباراه كبيره جدا ما بين مارسيليا وموناكو وخرج محمولا، في الاغلب العام يبقى صعب يلحق البطوله، لكن اتمنى انه يلحق ورقه مهمه جدا جدا للمنتخب المغربي. اللعيب الثاني وهرجع لك لبقيه الاسماء، سفيان بوفال لاعب نادي انجي، لعيب مهاري عظيم. جدا جدا في بحبه مركز جدا. الجناح الايسر، ولعيب كورته حلوه يا كريم. بحبه قوي. الناس تحب تتفرج على سفيان بوفال خاصه لما الضغط يخف عليه شويه، لانه دايما كان هو المتنفس الوحيد مع المنتخب المغربي في ظل استبعاد حكيم زياش. صح. لكن في ظل وجود حكيم زياش على الرواق الاخر اعتقد ان سفيان بوفال مع حكيم زياش هيعملوا شغل كتير جدا. عبد الصمد زلزولي طبعا خريج اللمسيه وموهبه صاعده جدا في اوروبا مش بس في المنتخب المغربي. والثنائي بقى اللي شفناهم في بطوله افريقيا لاول مره، زكريا ابو خلال لاعب تولوز والياس الكيو بي ار كوينز بارك رينجرز، ويحيى جبران طبعا لاعب الوداد، لعيب خبرات كبيره جدا في وسط الملعب. واخيرا نروح بقى على خط الهجوم، خط هجوم قوي جدا. انا مش عارف الراجل بصراحه هيختار مين يلعب موجود، يوسف النصيري، اشبيليه، وعبد الرزاق حمد الله. انا رحت من 1 ل4 على طول، ووليد شديره وبلال خنوس. جينكا اعتقد فرصهم هتبقى اقل شويه، لكن هو هيروح ليوسف نصيري طبعا، ويبقى البديل بتاعه عبد الرزاق حمد الله. لكن تخيل لعيب بحجم عبد الرزاق حمد الله، ده الاسترايكر البديل للمنتخب المغربي. اعتقد خط هجوم وخط وسط قوي جدا، ضربه مؤثره للمنتخب المغربي غياب امين حارث لو غاب بعد اصابته امام موناكو. لكن اعتقد يعني الخيره في الشباب اللي موجودين. انت عارف انا اقول لك حاجه بصراحه، مش حبا في المغرب، مش بس عشان منتخب شقيق، انا بحب المغرب كمنتخب اصلا ممتع، منتخب قوي جدا. ولو بصينا على الورق هنلاقي قائمه منتخب بلجيكا رقم 1، قائمه المنتخب الكرواتي رقم 2، منتخب المغربي رقم 3، والكندي رقم 4. بس انا متفائل تفاؤل كبير جدا المنتخب المغربي هياخد بطاقه من كرواتيا او من بلجيكا. انا متمنيا تفاؤلك ده. انا اتمنى جدا والله، وهشجع المنتخب المغربي في 3 مباريات طبعا. لكن المجموعه صعبه يا كريم. يعني وجود المنتخب الكرواتي اللي انا هقول لك فنيا عنده مشاكل كتير جدا، عنده مشاكل كتير جدا على الصعيد الفني، لكن عنده مشاكل كتير جدا على صعيد معدلات الاعمار. لانه نفس الجيل. حلو، بس انا هنتكلم على كرواتيا تفصيلا، بس المغرب انت متفائل ولا مش متفائل؟ انا يعني متفائل تفاؤل مشوب بالحذر، لانه المجموعه صعبه. طبعا صعب، لكن انا متاكد ان المنتخب المغربي مش هيقدم نسخه باهته. المنتخب المغربي هيقدم نسخه يبقى هم كمنتخب فخورين بيها، واحنا كعرب فخورين بالمنتخب المغربي انه هيمثل الكره العربيه والكره الافريقيه خير تمثيل في هذه المجموعه الصعبه جدا جدا جدا، فيها وصيف بطل العالم وصاحب المركز الثاني على التصنيف العالمي. طب ما تيجي نلعب لعبه قبل ما نروح للمنتخب يلا عشان لازم اروح فاصل. يلا. بس لو قلت لك مين هيصعد من المجموعه ديت تقول لي مين؟ توقع بقى بعيد عن العاطفه بالمناسبه. يعني بلجيكا كرواتيا توقع. تمني بلجيكا المغرب. طيب. مش كرواتيا المغرب، بلجيكا المغرب. انا اتوقع كرواتيا والمغرب. اتمنى المغرب، يعني اتمنى اي حاجه فيها المغرب، ما يفرقش معايا بلجيكا كرواتيا كتير، لكن اتمنى بالمنتخب المغربي فعلا ياخد بطاقه. والايام بيننا عشان اقدر اتصور ان بلجيكا هتبقى في رايي او متصور انها هتبقى اقوى مفاجات بطوله كاس العالم بالنسبه للهبوط او النتائج. متفق معاك، عشان كده قلت لك بلجيكا مش هتنافس زي ما الناس متوقعه صاحبه التصنيف الثاني، لكن صعب انهم يخرجوا من الدور الاول. لكن خلينا نشوف المباراه الافتتاحيه، لان بلجيكا كندا، وكندا زي ما الناس شايفاها قبل البطوله بتصفها بانها تكون حصلت المجموعه. انا بقول لك لا، هيخرجوا لكن مش هيبقوا بالشكل الضعيف اللي الناس متخيله. عظيم.